Bien. Donc نكملوا في شرح l'architecture de base d'un ordinateur, ok, او المكونات الاساسيه تاع الاورديناتور الخارجيه bien sûr, c'est-à-dire الكونكريت الملموسه ماشي الخارجيه الملموسه. دونك شفنا كاع هذه المكونات. maintenant غادي نهضروا على البروسيسور. قلنا البروسيسور سي لو كور دو لورديناتور، هو احنا الجانب الاساسي في لورديناتور اللي يسموه البروسيسور. سي فريمون لوي كي في تو لي تريتمون، هو اللي يدير لو تريتمون. بون لو بروسيسور il n'est pas intelligent. هنا معليش هذه ريمارك غير معلومه، دونك غادي تكتسبوها بشكل عام ومع التدريج غادي الطالب يفهمها مليح مليح، سورتو كي تخصص انفورماتيك. هي لو بروسيسور في حد ذاتها ماهاش انتيليجون، زعما لورديناتور تاعنا ماهاش انتيليجون. دونك اوكي لورديناتور ماهاش انتيليجون، ماهاش ذكي. حنا مالي كنقولوا سمارت فون نقولوا التليفون الذكي، ولكن في الحقيقه ذكاء اصطناعي. هذه اللي مهمه، ذكاء اصطناعي. دونك هو ذكي بصح كنقولوا غير ذكي ونحبسوا هنا غالطين، باسكو الذكاء هو صفه من صفات الانسان ولا بديل له. غير الانسان اللي عنده الذكاء، هذه نعمه من الله، عطانا العقل وعدنا نفكروا به وعدنا الذكاء. دونك الانتيليجونس حاجه تاع الانسان. دونك كي تبغي تهضري على ماشين ما تقولش لا ماشين الي انتيليجونت، نو لا ماشين الي انتيليجونت ارتيفيسيالمون. نقولوا ارتيفيسيالمون، لانتيليجونس ارتيفيسيال، الذكاء الاصطناعي ولدي. سي امبورطون باش تقولوا هذه العباره واحد يفهمها مليح مليح. لا ماشين ان ني با انتيليجونت، حنا اللي خليناها بالخدمه تاعنا بلي بروغرام نعطوها الطريقه كيفاش تحل لنا مشاكلنا. و اون جينيرال دونك لانتيليجونس ني با انتيليجون، ولكن الى انتيليجون ارتيفيسيالمون. هنا نزيد هذه المعلومه معليش مهمه. دونك قلنا ني با انتيليجون، نزيدها هنايا مثلا، نزيدها هنايا. تسمعوا بليا يقولوا التخصص إيا سي كوا؟ سي لانتيليجونس ارتيفيسيال. اوكي ولادي، ارتيفيسيال. دونك لانتيليجونس ارتيفيسيال مكانش الاي سي سيور. تري بيان، لانتيليجونس ارتيفيسيال الذكاء الصناعي. اوكي دونك لانتيليجون لا ماشين بيان لو بروسيسور اللي هو قلنا لو سيرفو تاع لورديناتور هو الاساسي، هو il n'est pas intelligent، ماش ذكي، ذكاء الانسان، ولكن il est ذكي artificiellement. بون الذكاء الصناعي سي كوا؟ ان البروسيسور ne pense pas il calcule، باسكو مهما الاشكال تغيرت كي نهضروا على عمق الشيء l'ordinateur il fait des calculs. اوكي il fait des calculs، c'est des calculs. وشنو نقولوا انتيليجون ارتيفيسيالمون؟ باسكو غراس ا سي كالكول لا، c'est-à-dire بفضل هذه الحسابات كون يخرج لنا نتائج ونتائج دقيقه وتساعدنا في العمل تاعنا وفي الحياه تاعنا. اوكي هذه بشكل عام، غير باش طالب هنا في لا كونفوزيون ما يديرش يكون هنا في اطار c'est-à-dire المفهوم تاع العام يلقاه يفرق بلي لورديناتور ما راش انتيليجون. الانتيليجونس الي هيومان تاع الانسان، خاصيه من خاصيات الانسان، ملكه عطاها الله سبحانه وتعالى. ولكن الماشينه هذه حنا درناها، حنا الانسان هو اللي اخترعها وانا نستخدموها باش تساعدنا، هي تساعدنا في مجال الحياه تاعنا بيان سور بفضلنا حنايا. دونك الي انتيليجونت ارتيفيسيالمون، الذكاء الاصطناعي. وتلاحظوا لي ديرنييرمون انا زدنا تخصص مهم في الجامعه اللي هو اللي يتماشى مع التطور التكنولوجي الالي. الناس لاحظتوا بلي من معدلات الدخول لهذا التخصص معدلات كبيره. دونك لانتيليجونس ارتيفيسيال مليحه باسكو في هذا الدومين وين نخدموا مثلا ان روبو يتمشى، ان روبو يعاوننا في العمل، يقوم بالعمل الانسان اكسيتيرا، مثلا في الروبوتيك داخله في ليا. دونك هذه هي غير باش هنا اون ريمارك باش الطالب ما يقدر يفرق. دونك لو بروسيسور ني با انتيليجون، il est intelligent artificiellement. Donc il ne pense pas, il calcule. Donc en général, il fait le calcul. Donc le processeur exécute un programme qui est une liste d'instructions. Donc هذا البروسيسور qu'est-ce qu'il fait؟ هو il exécute un programme. Donc في الاول كيما شفنا نتوما غيتعلموا كيفاش تخدموا ان الغوريثم في التي دي، تري بيان. من بعد تدخلوا لا سال تي بي تخدموا التي بي تاعكم اللي هو نسموه ان بروغرام. هذاك الالغوريثم تحولوه لان بروغرام اللي هو هذاك الالغوريثم تكتبوا فيه ان لونغاج كيما اللونغاج سي باش يولي ان بروغرام. هذاك لو بروغرام اللي مكتوب فيه ان لونغاج نسموه البروسيسور غادي يقراه ويكزيكوتيه. اوكي هذاك لو بروغرام هو اون ليست دانستركسيون، هو مجموعه من لي زانستركسيون. وان شاء الله غادي نفهموا مليح مكونات ان بروغرام كي ندخلوا في الدرس القادم اللي نعرفوا كيف يجي ان الغوريثم كيفاش سي كوا ان بروغرام. المهم بور لو مومون puisque نهضروا على l'architecture d'un ordinateur, le processeur exécute un programme. اوكي وهذا البروغرام شنو هو؟ سي اون ليست دانستركسيون، مجموعه من لي زانستركسيون اللي غتعلموهم في هذا الموديول في هذه الماده اللي هي algorithmique et structure de données. Donc le processeur exécute ces instructions une à une. غادي يقعد يكزيكوتي هذه les instructions وحده بالوحده بطريقه متسلسله.
Donc ces instructions du programme qui sont écrites dans un certain langage de programmation, par exemple le C, sont ensuite codées en binaire, qui est le langage machine qui va être exécuté par le processeur. Donc في الاول شفتوا حنا البروغرام تاعنا غادي نخدموا le mot clé تاعها سي en anglais. l'anglais هي لغه متداوله بين الناس. bien. ولكن الماشين في التالي processeur il va pas exécuter هذوك l'anglais تاعنا non, il va exécuter le code binaire. donc غادي يكون كاين un codage من البروغرام تاعنا لداخل. هذه امور داخليه يديرها ما تشوفوهاش نتوما تندار داخل في الكمبيلاتور في لغه البرمجه. غادي هذاك لو بروغرام تاعنا غادي يحوله للبينير، وهذا البينير هو اللغه الاساسيه تاع الماشينه. سي بور سا نسموه البينير، نسموه لو لونغاج ماشين. وان شاء الله هذا لو لونغاج غادي تعلموه في الموديول الاخر المكمل لهذا الموديول اللي يسموه لو موديول ستركتور ماشين. في هذا الموديول غادي تعلموا هذا لو كود بينير، كيفاش الماشينه الكود لانفورماسيون اون بينير و دوطخ كود. ليسونسييل الكود بينير سيدير 0 و 1. دونك c'est pour ça هاد les deux modules, le module algorithmique et structure de données والموديول structure machine متكاملين في بعضهم. اوكي مكملين لبعضهم. دونك هذا الموديول ثاني مهم غادي ان شاء الله نديروا عليه دروس كي نكملوا مع الالغوريثميك. دونك maintenant donc les instructions تاع le programme sont écrites dans un certain langage de programmation et sont ensuite codées. donc كاين un codage en binaire qui est le langage machine qui va être exécuté par le processeur. donc le processeur في التالي يخدم بالزيرو والان، يخدم بالكود بينير. Bien. Donc le langage machine, le code binaire ou binary, c'est dans le module structure de machine. donc هذا الموديول اللي الطالب يحضر له وهذا موديول مهم يتكامل مع الموديول هذا. Bien. donc en général هذا الشكل العام صورة غير باش نفهموا بالشكل العام كيفاش لورديناتور يكزيكوت ان بروغرام بيان فونكسيونمون ديال لورديناتور. في الاول عندنا لونطري تاعنا هو البروغرام اللي غتكتبه بالسي في لاصال تي بي. لو بروغرام تاعك هذا تري بيان هو غيتخدمه باللونغاج سي، غادي يصير له ان كوداج، غادي نديرو ان كوداج دو لانفورماسيون. هذا الكوداج هو لو كوداج بينير. اوكي اون فوا نكودوه بالبينير غادي يوصل لونيتي دو تريتمون، غادي نديرو له لو تريتمون. سادير التريتمون سي لو كالكول اون جينيرال. هذا التريتمون سي لو كالكول. هذا الكالكول باش يخدم البروسيسور هذا الكالكول يدير لو بروسيسور. هذا البروسيسور باش يخدم يستحق لا ميموار فيف، باسكو علاه فيها هذا الكود راه مستوكي، لانفورماسيون راه مستوكيه في لا رام في لا ميموار. دونك بلا لا ميموار البروسيسور ما يخدمش، متكاملين مع بعضهم. البروسيسور ولا رام متكاملين. هضرنا عليهم هنايا. عندنا لو بروسيسور ولا ميموار هذه فيف يسموها ميموار فيف، وبيان اونغلي رام راندوم اكسس ميموري. دونك متكاملين. البروسيسور يستحق يدير معلومات من لا رام باش اكزيكوتي. اوكي دونك اكزيكوتي اون جينيرال سي لو كالكول. دونك اون فوا يدير هذا لو تريتمون دوك يداول، باسكو عندنا هنا الاسهم ماشيه وجايه. علاه؟ باسكو في الاول البروسيسور يدي المعلومه من الميموار يخدم بها، من بعد اون فوا يتريتيها يعطي الريزولتا، النتيجه يعاود يردها في الميموار. اوكي اون فوا حنا من بعد الريزولتا كيخرج لنا في ليكرون هنايا، يخرج لنا فيزوال نشوفو نفهموه. دونك يعاود يديكودا، يديروا الديكوداج باش نقدروا نفهموه، باش المستعمل يفهم. ما غاديش يخرج لي الزيرو والان، ما يخرجش نتيجه مشفره بالصفر والواحد بالبينير، لا يخرجها لي هكا مفهومه. دونك صرا ان ديكوداج صديق اعاده التشفير. دونك عندنا الكوداج والديكوداج. الكوداج سي لو بينير والديكوداج سي لو لونغاج ايفولوي اللي غادي نشوفوه كيما هذا السي وهذاك. دونك هنا الكوداج غادي تدخل ان شاء الله في ستركتور ماشين. هذا موديول مهم غادي تدرسوه، يفو تتبعوه غايه باش تفهموا الكود بينير اللي هو اللونغاج ماشين الاساسي. دونك ديكوداج ريزولتا باش يعطينا لا سورتي اللي هي النتيجه تاع البروغرام تاعنا. دونك لونطري سو لو بروغرام، لا سورتي النتيجه تاع البروغرام. وهذا هو الكورس سادير لو سيركوي اللي يديره لورديناتور باش يعطينا باش اكزيكوتي البروغرام. تري بيان. معليش بور لو مومون تدو الفكره العامه على الشيء، وافيك بالتدريج مع تطور الدروس وتفهموا اكثر واكثر والتقدم في برنامج الموديول والماده غادي تفهموا غايه هذه المراحل بشكل دقيق ومفصل. بيان مانتونون نعاود نفس الشيء لو برينسيپ تاع بروغراماسيون عطيت شكل اخر هنا باش تشوفوا مليح هذا الكود بينير وين متواجد. دونك في الاول عندنا لو بروغرام تاعنا اللي غادي تكتبه في لاصال تي بي، غادي تخدم بروغرام سي تاعك. اوكي شفنا التي بي الاول تاعنا كيفاش خدمناه ان بروميير بروغرام. هذا لو بروغرام في الاول غادي كتخدمه، شفنا بلي اون دوا لونجستري. هذاك لونجسترمون غادي ديره في الديسك دور هنا في الديسك دور. اوكي دونك لو بروغرام يلي سوفغاردي ou bien enregistré في الديسك دور. تري بيان. لو بروغرام اون جينيرال عندنا لو بروغرام وعندنا لي دوني دونطري ثاني المعلومات متواجدين اللي سون ديكلاري في البروغرام. المهم غير باش نكونوا هو لو بروغرام طريقه استعمال لي دوني باش نتريتوهم. دونك عندنا لو بروغرام اي لي دوني ils sont stockés dans le disque dur. بون هذا البروغرام سيتفهمنا باللي ما نجموش نقولوا بروغرام سون الغوريثم.
ما نقدروش نكتبوا ان بروغرام بلا ما نكونوا كاتبين الالغوريثم تاعه باسكو لو بروغرام هو